السلام عليكم الاخوان. اليوم غادي تشوفوا التقلبات في الاثمنه ديال الاخطبوط. انا حاليا في ال marché ديال الفليك، ماشي ديال الباركوات اللي صورت منه النهار الاول. الثمن نقص على الثمن ديال النهار الاول. راني فسرت لكم في الفيديو السابق الفرق بين ال qualité يات ديال الزيز وكيفاش الاثمنه كتختلف. وبالنسبة للناس اللي بغاو ياكلوا ازيز، ازيز الرقيق راه داير 12 درهم، 14 درهم الكيلو. وبالنسبة للاثمنه باش شاري اللوزينات كيقولوا 90 GG و80 G و60 moyen و50 P، وكاين لوزينات اللي غادي يزيدوا 2 درهم و 4 درهم في الكيلو على هاد الاثمنه اللي قلت لكم. نخليكم مع الفيديو تشوفوا الاثمنه في المزاد العلني ديال الفليك. 37 كيلو تماك، 37 كيلو. على بركة الله. 62، 64، 66، 68، 70، 72، 74، 76، 78. هاد جوج صناف هما كيتباعوا. 80، 80، 80، 78. 78 درهم الكيلو. 17 كيلو في هذا الصندوق رقيق، هذا شوية moyen والبي. 50، 52، 56، 56. 56 درهم الكيلو. رقيق واحد البياسه moyenne هنا. 68 درهم الكيلو. 45 هاد جوج صناف صوت مخلط. 70 درهم الكيلو. كاين الخير اليوم عزيز. 13 كيلو هاد الصندوق هذا 58 درهم الكيلو. 23 كيلو في هاد الصندوق 58 درهم الكيلو. 18 كيلو في هاد الصندوق. 82، 82، 82، 80 جلالي. 80 درهم الكيلو. 51 كيلو. 50 كيلو. 66، 78، 72، 74، 76، 78. ما كاينش الغليظ بزاف. 76 درهم الكيلو. 61 كيلو بطاطا الصناع. 76، 74 بالفيل. 74 درهم الكيلو. 54، 54، 58، 58، 58، 56 عبدو. 56 درهم الكيلو. 19 كيلو تما. 19 كيلو تما. 19 كيلو، 60، 70، 70، 70، 72، 72، 72، 74، 74، 74، 72 ريحان. 72 درهم الكيلو. 76، 78، 78، 78، 76 رشيدي. 76 درهم الكيلو. كيلو 66. ثلاثة صناف هادو. 74، 74، 76، 76، 76، 74. 74 درهم الكيلو. 66 كيلو هاد ثلاثة الصناف. 66 كيلو تما. 66 كيلو. 66 كيلو تما. 66 كيلو. 66 كيلو. 80، 80 كيلو، 80 كيلو، 80 كيلو، 80، 80 عبدو. 80 درهم الكيلو. 30 كيلو. هاد جوج الصناف 39 كيلو. كيلو. 59، 60، 64، 64، 66، 66، 66، 66، صحراء. 66 درهم الكيلو. هاد جوج الصناف هاهم 44 كيلو. كيلو تمام. 52 كيلو. 52، 44 كيلو، 52، 64، 66، 66، 76، 72، 72، بالفيش. 70 درهم الكيلو. 23 كيلو في هاد الصندوق هذا. 29 كيلو تمام. 23 كيلو تمام. 76، 78، 78، 80، 80، 80، 78 جلالي. 78 درهم الكيلو. جلالي. 22 كيلو في هذا. 22 كيلو تمام. 22 كيلو، 22 كيلو، 64، 66، 66، 68، 70، 70، 70، 68، 68، 68، 66. 66 درهم الكيلو. 63 كيلو في هاد ثلاثة الصناف هذا. 63 كيلو تمام. 63 كيلو، 63 كيلو، 70، 70، 76، 76، 78، 78، 78، 76 عبدو. 76 درهم الكيلو. 59 كيلو في ثلاثة الصناف هذا. 59 كيلو. 59 كيلو، 62، 64، 64، 66، 66، 68، 68، 68، 66 الباز. 66 درهم الكيلو. 3 كيلو ونص تماك. 3 ونص هذا رقيق. 3 كيلو ونص. فيه شي pièce moyenne. 52، 54، 56، 56، 56، 54 موسى. 54 كيلو، 54 درهم الكيلو باش طاح. انا 65 كيلو، 3 تصناف. لا، 54 اخويا. كما كتشوفوا الحوت راه مخلط شي على شي. 54. 65 كيلو، 54، 56، 58، 60، 66، 68، 68، 70، 70، 70، 68 ريحان. 68 درهم الكيلو هاي اللي كتباع دابا. 62. 60 درهم الكيلو. 52. 56. 4 كيلو فهاد. 60، 60، 58 بالفيش. 58 درهم الكيلو. بالفيش 14 كيلو. 24 كيلو فهاد الصندوق هذا. 16 كيلو، 60 كيلو، 68، 68، 68، 70، 70، 70، 68 رشيدي. 68 درهم الكيلو. هنا 17 كيلو خلطة. 70، 70، 72، 72، 72، 74، 74، 74، 72. 72 درهم الكيلو. 28 كيلو فهاد الصندوق هذا. 20 كيلو، 62، 62، 76، 74 درهم الكيلو. 28 كيلو فهاد الصندوق هذا هو. 76 درهم الكيلو. 10 كيلو فهاد. 64 درهم الكيلو. هاد الصندوق وهاد الصندوق، ها هو هاد الجوج هذا 42 كيلو في هاد الجوج. 72 درهم الكيلو. 48، 48، 46، 46، 46 درهم الكيلو. 19 كيلو هاد الصندوق هذا. 66، 72، زيد. 76 درهم الكيلو، 76 درهم.